بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام الله عليكم أحبابي في الله، في هذا الفيديو الجديد على قناتكم حوحو. طبعا مدة على ما أعتقد 20 يوما لم أرفع فيديو، مدة طويلة جدا على القناة. هناك مجموعة من الناس سألوني أينك، لماذا سحبت علينا إلى غير ذلك. المشكلة خطيرة إخواني الكرام، وهو سبب وضعي لهذا الفيديو حتى أحذركم من هذا الأمر. إحدى الشركات عرضت علي أنا شخصيا قبل تقريبا سنتين أن تعطيني مجموعة من المقاطع كخلفيات موسيقية أضيفها لفيديوهاتي، مقابل تعاون بيني وبينهم أقوم بوضع روابط الخاصة بهذا الموقع لكي يقوم بطبيعة الحال بالناس بتحميل تلك المقاطع الصوتية عبر شراء حقوقها بهذا المفهوم. طيب قبلت العرض، قمت بوضع الفيديوهات أو الخلفيات الموسيقية تلك في إحدى الفيديوهات، تقريبا 5 فيديوهات. طوال هذه المدة لم أجد مشاكل، لأن تعاون بين الشركة لن بطبيعة الحال وكأنك اشتريت الحقوق الخاصة بتلك المقاطع الصوتية المحمية بحقوق الطبع والنشر. لكن بعد سنتين الحين إخواني الكرام، حذفوا 5 فيديوهات في قناتي على اليوتيوب بعد أن وجدوا بأني اعتمدت أنا شخصيا المقاطع الصوتية الخاصة بهم، الخلفيات الموسيقية الخاصة بهم، التأثيرات الموسيقية التي نضيفها إلى الفيديوهات الخاص بنا. الشيء المشكل الذي حدث إخواني الكرام أن هذه الشركات حتى وإن تعاونت معك اليوم فلن تجد مشاكل بطبيعة الحال، لأنه ما زال الموظفون الذين يشتغلون فيها هم الذين تعاونوا معك. لكن بعد مدة عندما تغير هذه الشركات موظفيها أو يحدث تغيير في الشركة، فيبحثون هؤلاء الموظفين الجدد عن المقاطع الفيديو التي يقوم الناس بوضع فيها مقاطعهم المحمية بحقوق الطبع والنشر، ويقوم ببحثها في اليوتيوب. طبعا حال حذف اصلا 3 فيديوهات في اليوتيوب في قناتك، فهذا اغلاق للقناه الخاص بك. لكن الحمد لله انا شخصيا حذفوا 5، ولكن لدينا تواصل مع اليوتيوب، فلم لم اواجه ولن اواجه هذه المشكله اخواني الكرام. بالتالي حذاري، إذا كانت لديك قناة في اليوتيوب، إذا عرضت عليك أي شركة أي مقاطع محمية بحقوق الطبع والنشر وتقول لك لا تخاف، فنحن بطبيعة الحال كأنك اشتريت الحقوق، فلا تقبل، لأنه بعد السنوات سوف تواجه مشاكل، لأنه هناك تغيير في الشركة الموظفين إلى غير ذلك. سوف تواجه مشكلة كبيرة جدا، وسوف تسبب لك في إغلاق القناة الخاص بك إخواني الكرام. طيب في حالة ما كنت تريد حل مثل هذه المشاكل إخواني الكرام كما حلتها أنا شخصيا، أصلا القنوات التي لدي مليون مشترك، وتقريبا على ما أعتقد مجموع عدد الساعات المشاهدة لا أتذكر. فلديك اتصال مباشر مع اليوتيوب ويردون عليك مباشرة بسرعة كبيرة جدا. لكن إذا كان لديك قناة عادية وواجهت أي مشكل مهما كان، مثلا مشكلة تحقيق الدخل، مشكلة مثلا مخالفات في القناة وتريد إزالتها، أي مشكلة، حتى التحقيق إضافة لقناتك زر التفعيل، مثلا زر لا أعرف فيريفيكاذا، لا أعرف كيف يسمونها بالقناة باللغة العربية. كما ذكرت فهذا النموذج سوف يساعدك. لا شرحت هذا الأمر قبل 3 سنوات كيف تواصل مع اليوتيوب وتحصل على هذا الأمر. فقط يكفيك أن تدخل إلى هذا الرابط، ثم تقوم بالضغط على الحصول على الدعم، وتحدد هنا نوع المشكل الذي لديك إخواني الكرام، مثلا دعم المحتوى، منشئ المحتوى الذي هو أنت بطبيعة الحال، مثلا إذا كان لديك تعطيل الداخل أو حقوق الطبع والنشر، لديك المشكلة التي أنا شخصيا واجهتها، أو مشكلة في السياسة وإرشادات المنتدى، أو أي مشكلة لديك، سوف تواصلهم إخواني الكرام. مثلا نضغط على هنا، ثم سوف يعطيكم مباشرة نموذج إرسال لهم الرسالة، سوف يردون عليك 24 ساعة. نحن يردون علينا بسرعة، لأن لديك كما ذكرت قناة كبيرة، تقوم بوضع اسمك إلى غير ذلك. هذا الأمر شرحته من قبل، وتصف المشكلة لديك وسوف يتم حلها. طبعا هذا الأمر شرحته قبل 3 سنوات، وحتى تحصل بطبيعة الحال أيضا على الزر التحقق الخاص بقناتك، فقط راسلهم من خلال هذا النموذج الرابط سوف تجدونه أسفل كما هي العادة. إذن كان هذا درس تحذيري إخواني الكرام. ممكن أن أقوم بحذف الفيديو، ممكن أن لا أحذفه حتى يبقى
يعني الفيديو لكي يحذر الناس دائما حتى لا يقعون في هذا المشكل الذي وقعت انا شخصيا فيه. بالتالي ابتداء من يوم الغد ان شاء الله سوف اضع مجموعه من الفيديوهات. مده لم اضع فيديوهات الخاصه بالتطبيقات، اذا سوف نقوم بوضع فيديو اول خاص بالتطبيقات الاندرويد، تطبيقات جميله. ثم فيديو ثاني مهم جدا اخواني الكرام، وجدت انا شخصيا طريقه اشتغلت عليه في هذه المده اخواني الكرام للربح بطريقه سهله جدا. كنت اربح فيها يعني حتى $150 $120 $60 $70 بطريقه بسيطه للغايه، لم افكر فيها يعني يوما ما، واي شخص يمكن ان يقوم بها. انتظروا يعني فيديو ثاني يوم الغد. بطبيعه الحال اذا بطبيعه الحال تريد ان تغير حياتك فذلك الفيديو سوف يغير فعلا حياتك اخواني الكرام ابتداء من يوم الغد. فكان هذا فيديو تحذيري اخواني الكرام، وهذا السبب الذي جعلنا شخصيا اغيب عليكم. ان شاء الله سوف نستمر يعني في يوم الغد، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.